إنك إلا ما يتعلم تجيريا درتي التويت مغار تسدرس ورا تسولي التويت تا مغار تسدرس تا مغار تدي التويت تسدرس يعني تاعي تويت مغار تسدرس يصدغن داري دوكا زري 15 يوم تا سيدي الناس التليفون تسكرس الناس الو الناس نعمينا الناس شوفيوي عنا دور شتاتنا تصنوا دوكا ادوري الشكرا الناس اللي دغات هنا إنا نكيسنوان أرجلي الشاغي اللي ريش يعني كمي مليح يزري غيان الدرب مع الدبوق يا فن الدرب انا تشعل في غيان تقلمي هو مع الدبوق زي انت الزعامات ديك شمنيت تقلمي يعني تحيد ولي زوار رجلي زوار ويسكرات ويسكوز عليه غادي تحس تا ديال رجلي صباحا نخدم في الساعه من الحبس ما دي تحيد البول بومبيا ورني جات سختي لعفيت يا مليز دقيقه تضرب بيبي زرياصو بيبي الناس هيا اختك انت بديت تقلب باب الناس ولا بات تسولو تقلب هاك الفاني ديال غاوي 15 يوم الباب اتزولو تقلب يا هو اللي الفاني 15 يوم يوري نروض بيبي نازود بيبا من راه تفتح الدقيقه الناس بغات تفتح الدقيقه يفتح الموتور تفتح الثلاجه يفتح الباب ندير ميرزي حتى الناس وين بيت انت يفتح وين جميع وكا يفتح ميرزي مرحبا اي يومني هي هاتي لابد طريق مرحبا بك هما وكان يجلسني غير ردا نرو انت جاب الا ما يخلق ربي غير ان تا توسط طريقتني توطط غير ان تاكل طريقتني تتولد يعني قال كان يفتح داريهم بودروغري السلام عليكم الناس بودروغري عليكم السلام الناس ما تريدي والناس غان في زي ربي تندنا الناس بودروغري ما تريدي الناس ريح تندنا بودروغري كما يسمى كان تندنا اتحياز السيما الناس حتى الناس غنوا تندنا ماذا هو كان تندنا اتحياز داك الجفنا الناس حتى الناس وهو تندنا بودروغري كما يسمى كان تندنا يفتي زرتي لي قدامي كازو دواني غراسو ابراهيم الناس ابراهيم نعم الناس زروا مايره الفوق ابراهيم درواني الناس ما تنيتا الناس غانا ريختنا الناس ابراهيم ديالو تنفنو زعما الفلوس الناس ينفنو الناس نمت الناس 1000 ريال يفاز 1000 ريال يكشم ابراهيم يكشم سلمى كازا يذكر تاع الميكات يا وليدي ديواني مزوان تاع الميكات ديماري يا وليدي ابراهيم 1000 ريال تيفي الباترون يولي لهم 1000 ريال يسمي كنتنا اننا دي ابراهيم ما تفدي وانا ابراهيم الناس ابراهيم في غاستنا الناس جاو يزودوا البطاطس تزرع الناس حتى انا غير الا هذه وين عرف نقضوا من الغاز صار الشيون حتى قلنا نقضوا من الغاون اما ديال عمرها دار ورا نتاجا والله يا انا يفتاس الحج وري الظل وري الغوري الشيطان وري جبل العرفه وري يسكر والو لا ديرنا ناس دوكا نسوا على حج تفتي دار الحج ورد الظل ترجع ترجع الشيطان مقزه الناس وانا ودينا انا غير لاجون صرا نتكلف كلشي خمسه من هنا دازني فقط اللي صزروا على الحج يعني راه انت يمي مليح يفوق اكون يهزر بنت دويلين يفوق مع الدبوق كيحصر لي ديال التاكسي الناس يركبوش كاسره داك التاكسي الناس بالتاكسي ودير كنا سير كي 300 اي 100 الناس غادي يسمع تسكات كاع قضي ضان التاكسي تا 100 ريال المهم بنادم ما يدير باني فيما ديت الزنينه هذا وني يرجر بدار وانا نوضني طفن وانا نوري طفن هذا سنير رزق ربي يا ربي امين وانا ورتيته يا ربي حتى وانا راه عاود ما كاين مشكل عاود يجي الناس اما ازمز نعاود راه يختي دار كاس تعاود محمود وانا كيقولي انا الكاس يعاود من هو ازمز نعاود هيا نولي ما رزق ربي تا مغرقش شويه والبعض غير يتزري هو السي زوار الناس ربي يقشر مالي وانا نتجرنا يوم زرامي الناس ديك الصباح هذا يفاي وتجرينا 100 درهم يعني ربا وديق معاه ورجع ما فايت صباح زيدو كانوا يورو ديالهم مغربي جينا سنت مغربي صافي هذا المارشا ريت لهم مغربي ريت له فرنساوي ريت له مغربي ريت له فرنساوي باقي ما قرفتو الزوم في المارشي الناس اللي تورو 100 مسير جو شيرش ما فام زعما ريت لي خص مغارتينو الناس مغربيين ماني كتلقى الصفات المغربيين الناس اللي تغزيفو تيطافن كروا الزهر غير كروا نسكزاونين الناس اللي تورو 100 ما كيما انا كتلقى الصفات المغربيين الناس اللي مغربيين يلاه وانت ليستينك انتطق الله في الصفات المنطقه قاصر ربي قال لي نكره بلا الصفات زيدو كنولي دا غيرونا تا مغادي ما يرزق ربي زي فرحان كان كنيون تمي انا راسل السيد الصلاح مع رمضان سالتني يا السلاح ديال غير فرحان انا حاجكم عزيزي تلاقي خيوفه الناس ماني كيف صاحبي سنت ولا يتسير تفكر لا كيزاز السير السين هذا دو انا مو غنسير يقربوا في الغايب ومليل
وراه تعجب والله يسندا قلب ليت يعني كيما مليح يزري بازغو قدام نزيد وليد ما زري وحتى يباك ناكرت يصادر يعني انت يشتري من سيكمي يغلي طوموبيل بقى يقري البوليس الو ناس البوليس ما يقعني ناس البوليس غير طوموبيل دوبلو فيه افتي تياكا ودو فيه طابلو دبور ودو فيه البولار ودو فيه والو ناس ماني خليه ناس ماني غليها ناس هيا غنشكل إبي كراسني يقري ناس نبوت تسولو تاش ما هذيك ولا يسوقوا ندخل لي عارفني غاية يكني يزوج المخزن المصيبة زوج ولي دا يكمي انت إجابة سعد غصة اللي يكمي دوري يسمع ديك شوص السبيطار يا في الناطبي الناس تريد مغاتين الناس وطبي كتيرو الناس ما زالت الناس يلا يمون دي الصلبرو كي الناس هاتين طورو كراض أو غون يكمي مليح إنا نطلبي بوحكا برتاسي ديالك يتسب هاتني تيزا صورو ضامون إما يا مبوتمرت احتراماتي نيت بوتمرت يا مبوتمرت يكمي مليح ولا إني تزهليت ولا دي زيتني غيري التوريك شمس نزكيدا الزالي يعني ناس وانت ما زغاري زغرا مرتنا كرام طلبه الناس يبقى ماكش نضاف مد نزونس ما ركعات ما تسكر الناس ود مرتني لا ما كيزرع الناس والناس ميك صاحبي يزرع السدات ميك وكيزرع ثاني ميك يسترزق ولي ينديك شنو زعما فوق سجن مع تيزني دايرين بسم الله الرحمن الرحيم اللي حس غير الحمد لله سير غير يا دوزي اللي حس القران المهم الخير نقول له القران هي سيدي انا ماني تسيهضر بصحتك جمع فوسي انا نرشم اللي كتفرج معنا ودينا بالركاب والله ما يستمر الثاني ليك وكان باش تكمل محتوى لانه الا غير تكملنا حتى انت شكون اللي سان تاني كريغاتيان راه يزري غالي ما يمكنش يشارك سي ما يمكنش ام تاكل غياده حبيب غياده راستينير هنا حسن افوركين كيزوار دوينو راك تاني غيهضر ربي شي سيسمنا يدير كل الناس تاني غيهضر بيا ونس تيم غالينا راس تاني غيهضر بيا ونت العائله نايت ديرها تاني غير العائله نماس عبد الله يهضر بي ايا ونن غير اللي راه تفرقت ولا سيادة النقطه ديالني جمفو يانا غير اللي سنير يعني افتضروا طبيب اتحياز للدواء الناس هاد الدواء هذه تساتي غور ديال القهوه زعما يغسل القهوه تعرف حتى السلامه كاينين شوف غور ديال الجوهره زعما انت يسلا هذه غور ديال القهوه الناس يزدوا غرا بالقهوه هذه غور ديال القهوه زيدوا لي رانا هنا تكون سير تلفزيون الشدي الناس يبقى التلفزيون حدي او احا ابراهيم وكان باش هاد ليتا نوري سي احترامات اللي يجبو تحونا يجبو تحونا الله يعمر هذا ينبو تحانا كيمو ديالكم الناظرين الناس عزرين مانا كانت كدوني دي الناس بوتحانا دور طوط تيزري تحانا تسدر الجدي فوق تحانا دور غاص اللي يموت اشكو هادي يجبو تحونا ينبو تحانا تيسعى في الركاب ارتب تيسيري يزري ديال الناس ودحانو ديال الناس نعم الناس اللي ركضت من عام الناس الناس يقولوا شطا ليسانس الناس ودحانو تيخطفوا على الناس تيكش وجود سكرا مارشي من غينا بدات ليس الحاجه غير ايوا التغيير سيام الشعر شاو ما غير حاضر ما غير كاز ما يغزل ما يمقر ما يغزل ما يغزل ما يزيد ما يقر ما يبار ما يقدر ما يملون يجلحين بالركاب اعراب نبركو وكان غير كليسني اختار عرب ناقص الناج سيمو كان داغور سكرا يجلس كان شلحين اللي تزين دو عرب الناس عرب دابا نزرب عليك ناشوش حيا الله طنطا فيك زعما انا غير ماطلب